صراحة والله الحسابات انا ماناش دايرينهم بحساب صراحة. احنا نلعبوا في بلادنا، دوك تلعب في قسنطينة ولا في العاصمة ولا في معسكر ولا في وهران ولا في الجنوب ولا في ورقلة. احنا هاد الشيء الحسابات تاعنا ماهوش هو الحسابات تاعنا، وماهوش بهذا الشيء بهذه الطريقة الانسان يحضر مباراة باش ناثروا اكثر. لا لا، احنا هذا ما تكلمناش كاع عليه وماهوش عائق. حنايا نلعبوا قدام جمهورنا ونلعبوا في بلادنا، على بالنا باللي نلعبوا في وهران ولا في قسنطينه نفس الشيء. حنا هي الاهم شيء هو ان شاء الله الظفر بالتاهل والدخول بعزيمة قوية، هذا هو اهم شيء ولو ينتظر فينا ان شاء الله. Oui, merci. Oui, monsieur derrière, deuxième rangée.